Alors, on a la question 11. L'abaissement cryoscopique du plasma d'un sujet normal est moins 0,56 degrés et celle d'un sujet diabétique est moins 0,74 degrés. On admet que le glucose, la masse molaire, est égale à 180 grammes par mol est le seul responsable de cette différence. L'augmentation de la concentration molaire du glucose correspondant en grammes par litre est de l'ordre. On donne la constante cryoscopique de l'eau, Kc égale à 1,86 degrés kg mol moins 1. دونك طلبوا منا نحسبوا شحال الكتله اللي تزادت لينا ديال الجليكوز اون غرام بار لتر. بالنسبه ما هي كونسنتراسيون ماسيك ديال الجليكوز اون غرام بار لتر اللي تزادت لينا في الدم ديال داك السوجي ديابيتيك. بالنسبه لكيسيون 11 غنمشيو نحسبوا لا كونسنتراسيون ou bien la masse du glucose en grammes par litre في كل sujet. Là, le sujet normal اللي عطاو لينا comme données عطاونا l'abissement cryoscopique دلتا تي عملنا ليه دلتا تي ان بالنسبة لنا نورمال كيساوي ناقص 0.56 دوغري ودلتا تي ديال الديابيتيك دي كتساوي ناقص 0.74 دوغري سيلسيوس. الوغ عندنا غنبداو نحسبو لا ماس اون غرام ديال الجليكوز اللي كاينه في لتر دو سوليسيون بالنسبه للسوجي نورمال. عندنا دلتا تي نورمال كتساوي ناقص كاسي لا كونستانت كريوسكوبيك دو لو اللي عطاوها لينا كتساوي 1.86 مضروبه في اي اي هو لو نومبر دو فان غوف. دونك كيساوي نومبر دو بارتيكول ابخي ديسوسياسيون مقسومة على النومبر دو بارتيكول انيسيال. الوغ عندنا ام مضروبة في ام هي الكونسنتراسيون مولير. عندنا الكونسنتراسيون مولير كتساوي دلتا تي نورمال مقسومة على ناقص كاسي مضروبة في اي. لابليكاسيون نيميريك غتعطينا 0.301 مول بار لتر. دونك باش نحسبو لا كونسنتراسيون مولير لا كونسنتراسيون ماسيك في هاد الحالة ديال لو سوجي نورمال نديرو الغولاسيون ام ان كتساوي سي ام ان مقسومة على لا ماس مولير دو غلوكوز. دونك لا كونسنتراسيون ماسيك دو غلوكوز بالنسبة للسوجي نورمال كتساوي لا كونسنتراسيون مولير مضروبة في لا ماس مولير اللي كتساوي بغ لابليكاسيون نيميريك كتعطينا 54.18 غرام بار لتر. et pour le sujet diabétique دلتا تي كتساوي دلتا تي دي كتساوي ناقص كاسي مضروبة في اي مضروبة في ام دي. دونك غنحسبوها الثاني لا كونسنتراسيون مولير بالنسبة للسوجي ديابيتيك كتساوي دلتا تي دي مقسومة على ناقص كاسي مضروبة في اي اللي كتساوي بغا لابليكاسيون نيميريك ناقص 0.74 مقسومة على ناقص 1.86 كتعطينا 0.397 مول بار لتر. الوغ غنحسبوها تاني لا كونسنتراسيون مولير بالنسبه لهاد لو سوجي ديابيتيك. دونك عطاتنا لا كونسنتراسيون عندنا لا كونسنتراسيون ماسيك عفوا نحسبو عندنا لا كونسنتراسيون مولير كتساوي لا كونسنتراسيون ماسيك مقسومة على لا ماس مولير. دونك لا كونسنتراسيون ماسيك كتساوي لا كونسنتراسيون مولير مضروبة في لا ماس مولير ابخي لابليكاسيون نيميريك كتعطينا 71.46 غرام بار لتر. ابخي باش نحسبو شحال زاد لينا بالنسبه للسوجي ديابيتيك كنديرو الفرق بين لي كونسنتراسيون ماسيك اللي لقينا. دونك دلتا سي ام كتساوي سي ام دو ديابيتيك ناقص سي ام نورمال كونسنتراسيون مولير نورمال. دونك 71.46 ناقص 54.18 كتعطينا 17.28 غرام بار لتر. دونك لا ريبونس جوست بالنسبة هي سي. لكيسيون 12
Les récipients de cette figure contiennent à l'intérieur un liquide idéal stagnant. Un liquide idéal واحد un liquide parfait. Dans ces conditions, les valeurs de la pression au point A, B et C sont. بالنسبة لا réponse ديال la question راه كاينة في الباج 27 في البوليكوبيي. كتبنا le principe de Pascal dit que la pression est la même en tout point du liquide et cela aussi longtemps que ces points sont à la même profondeur. يعني إلا جيتي للشيما اللي عطاونا هنايا في لي ريسيبيون كاع لي بوان اللي عطاونا راه كاين في نفس البروفوندور نفس العمق. دونك كتكون عندهم نفس لا بريسيون. دونك بي ا كتساوي بي بي كتساوي بي سي. La réponse juste c'est C. L'énoncé suivant est commun aux questions 13, 14 et 15. Une solution de chlorure de calcium est obtenue par dissolution du masse M égale à 11,11 g de CaCl2 dans un litre d'eau en supposant que la dissolution est totale et sans variation de volume. Donc le volume reste constant. On donne la masse molaire en grammes par mol pour le chlore Cl égale à 35,3 grammes par mol. Pour le calcium Ca égale à la masse molaire du calcium égale à 40,1 grammes par mol. La question 13 طلبوا منا les concentrations ioniques du Ca2+ et Cl-. عندنا la concentration ionique ديال Ca2+ كتساوي Cm اللي هي la concentration molaire مضروبة في N مضروبة في X. بالنسبة ل Cm كتساوي M لا ماس مقسوم على لا ماس مولير مضروبة في الفوليوم. الفوليوم عندنا في تيساوي 1 لتر. وبالنسبة لا ماس عندنا هي 11.11 غرام. الوغ خصنا لا ماس مولير غنحسبوها لا ماس مولير ديال CaCl2 كتساوي لا ماس مولير ديال الكالسيوم زائد لا ماس مولير جوج مضروب في لا ماس مولير ديال الكلور كتساوي 4.1 زائد جوج مضروب في 35.5 اللي كتعطينا 111.1 غرام باغ مول. دونك ابليكاسيون نيميريك سي ام كتساوي 11.11 مقسوم على 11 على 111.1 مضروبة في 1 كتعطينا 0.1 مول باغ لتر. الوغ بوغ لا كونسونطراسيون ديال Ca2+ ايونيك كتساوي 0.1 مضروبة في ان اللي هو 1. الا مشينا للمعادلة ديال لا ديسوسياسيون تكون عندنا CaCl2 ابخي لا ديسوسياسيون كتعطينا 1 Ca2+ بلس 2 Cl-. دونك n هو n كيساوي 1 و x كيساوي 1 لحقاش قالوا لنا ديسوليسيون توتال. دونك بالنسبة لهاد لا كونسونطراسيون كتساوي 0.1 مول ديون باغ لتر. الوغ بالنسبة ل Cl- عندنا لا كونسونطراسيون ديال Cl- ايونيك كتساوي 0.1 اللي هو لا كونسونطراسيون مولير مضروبة في n اللي هو جوج مضروبة في x اللي كتساوي 0.2 مول ديون باغ لتر. في لا كيسيون 14 طلبوا لينا نحسبوا لوسمولاريتي توتال دو لا سوليسيون اللي عندنا لا سوليسيون ديال كلورور دو كالسيوم CaCl2. توتال دو لا سوليسيون نحسبوها بهاد العلاقة عندنا CaCl2 سمولير إيكالا بي عامل لواحد زائد ألفا عامل لإن ناقص 1. دونك هاد بي هو لا كونسونطراسيون مولير هو 0.1 مول باغ لتر. وبالنسبة لألفا هو المعامل ديال لا ديسوسياسيون كيساوي 1 لحقاش عندنا لا ديسوليسيون توتال. اي ان هو شحال لي موليكول اللي عطاتنا لا بارتيكول ديالنا ابخي لا ديسوسياسيون شحال شحال من موليكول تفرقات. الا ذكرنا بالتفاعل عندنا CaCl2 كتعطينا Ca2+ بلس 2 Cl-. دونك 3 ديال لي موليكول ان كتساوي 3. ابليكاسيون نيميريك عندنا CaCl2 الكونسونطراسيون اوسمولير ديالها كتساوي
0.1 عامل 1 زائد 1 عامل 3 ناقص 1 كتعطينا 0.1 مضروبة في 3 هي 0.3 small par lettre. Donc la réponse B elle est صحيحة. Faites la question Pour la 14. question 15, on a la concentration équivalente de la solution et de l'ordre. La question 15 طلبوا منا la concentration équivalente ديال la solution. Donc la concentration équivalente ديال la solution كتساوي la concentration équivalente ديال CA2 plus la concentration équivalente ديال Cl-. Alors بالنسبة لا concentration équivalente ديال CA2 كتساوي لنا CA2 كتساوي لنا لا concentration ionique ديال CA2 نضربها في زد هو النومبر دو شارج. مثلا اكزومبل بصفة عامة كتكون عندنا مثلا واحد العنصر اكس اس ان بليز او موان يمكن مثلا يكون انيون ولا كاتيون. زد اللي قلنا هو النومبر دو شارج كيساوي لنا ان هاد القيمة اللي هنا شحال من شارج عندنا بليس ولا موان. دونك في هاد الحالة دونك هادي حسبناها ديجا عطاتنا 0.1. بالنسبة للزد كنشوفو هنايا كنلقاو جوج ديال لي شارج دونك كنديرو جوج هي 0.2 ايكيفالون بار لتر. بالنسبة لا كونسنتراسيون ايكيفالون ديال سي ال موان كتساوي لا كونسنتراسيون ايونيك ديال سي ال موان مضروبة في زد كتساوي 0.2 زد هو واحد يعني 0.2 مضروبة في واحد كتساوي 0.2 ايكيفالون بار لتر. دونك لا كونسنتراسيون ايكيفالون دو لا سوليسيون ايكال à 0.2 plus 0.2 égale à 0.4 équivalent par lettre. Dans la réponse D. Juste. Pour la question 16, les mécanismes de diffusion active sont. أولا بدل la diffusion active هي لا ديفيزيون اكتيف هي لا ديفيزيون اللي كتستعمل لنا اللي كتستعمل الطاقه ديال لا سيلول كتستعمل الانرجي كتحتاج الاي تي بي باش يكون الديبلاسمون ديال لي موليكول من الوسط لحقاش كتكون كونتر لو غاديون دو كونسونطراسيون كتكون من moins concentré vers le plus concentré. Donc, non, plus contrôlé par la loi de Fick, non, plus contrôlé par les interactions chimiques entre les molécules ou particules de la membrane. Ça va être pile صحيحة. قاش كتكون هي plus contrôlé par les interactions chimiques يعني التفاعلات الكيميائية اللي كيكونوا بين لي موليكول و لي بارتيكول إلى ممبران. يعني فاش كيكون مثلا الكومبوزي اللي كيتستعمل بزاف في لا ديفيزيون اكتيف هو الكرات ذات الشمرة هما اللي كيدوزو لنا لي موليكول من لو ميليو moins concentré vers le milieu plus concentré. Donc كيستعمل ATP كتكون الحالة مع الثاني كتكون. Alors la question 17, l'hémodialyse est une technique qui se base sur la convection. واش sous l'effet d'une différence de concentration. Non في هاد الحالة كتستعمل في الحالة ديال لا ديفيزيون فاش كنعتمدو على لا ديفيرونس دو كونسنتراسيون ولا sous l'effet d'une différence de masse moléculaire. Non. Donc il y a sous l'effet d'une différence de pression hydrostatique فاش كتكون عندنا la différence 18 la viscosité d'un fluide واش s'accroît avec sa densité. Non. Détermine l'importance du frottement là augmente avec la température. Normalement la viscosité هي واحد بحال قلت واحد الخاصية ديال الفلويد ديال شي سائل مثلا هي اللزوجة. دونك مثلا كناخدو شي قطعة حديدية كناخدو واحد الكاس كيكون مثلا 3 د الكيسان واحد فيه الماء واحد فيه الزيت وواحد فيه العسل كنحطو ديك الحديدة من الفوق ديال الكاس واش نفس السرعة ديال نفس الفيتيس سيديمونطاسيون اللي غتسجل لينا في نفس في كل كاس. مثلا داك الكاس ديال الماء غتهبط القطع الحديدية بسرعة و ابخي ديال الزيت غتعطل شوية وديال العسل غتعطل. دونك لا فيسكوزيتي دان فلويد اللزوجة ديال واحد السائل كتحدد لينا l'importance
دي فروتمون. دونك الأهمية ديال الاحتكاكات. Question 19. Le transport convectif se fait uniquement dans les canaux, se fait uniquement dans les tissus, implique un déplacement de matière avec le milieu par opposition de la condition thermique. Il a مشيتو للبوليكوب ديال لا دوزيام بارتي ديال مادام يعقوب راه غتلقاو فيه لا كونفيكسيون. درنا فيه واحد المثال ديال المقراش مثلا. كناخدو واحد المقراش كنديرو فيه الماء يسخن، كنشعلو البوطه، اون فوا كيسخن داك الماء اللي كاين في التحت، اون فوا كيسخن كيطلع لفوق، كيجي عاوتاني كيهبط داك اللي بارد عاوتاني وهي غادا حتى كيسخن لينا كامل الماء. ابخي كيبدا في ليفابوريزاسيون. دونك لا ريبونس جوست le transport convectif implique un déplacement de matière dans le milieu par opposition de la condition thermique. Alors, بالنسبة la question 20, l'hémodialyse consiste à déjà la question, déjà la réponse sélectionnée. Donc, l'hémodialyse consiste à faire circuler le sang provenant des artères dans un appareil externe appelé dialyseur. Alors, l'hémodialyse كتدار للناس اللي عندهم insuffisance rénale. Donc, les reins ديالهم مبقاوش كيديروا لي فونكسيون، مبقاوش كيديروا لا فونكسيون ديالهم. Donc, l'hémodialyse consiste à faire circuler le sang provenant des artères. Donc là, les artères هما الأوردة، هما اللي كيجيبوا لنا الدم من الأعضاء للقلب. دونك هاد لي زارتير كيكونوا ريش اون ديشي ميتابوليك اللي يتخلصوا منهم الأعضاء وكيبقاو في الدم. دونك كنجدو حنا هداك الدم اللي جاي من لي زارتير، كنديرو ليه لي بيوريفيكاسيون، كنديرو التصفيه فواحد لاباراي اكسترن اللي كنسميوه دياليزور ولا كيتسمى غان ارتيفيسيال. ابخي كنرجعو الدم للباسيون.